اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبة، فاي احد يشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. الموقع متوفر فيه كل شيء يخص Rocket League سواء على Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافية، الرابط في الوصف. السلام عليكم، اليوم جايب لكم مقطع جديد. اليوم حلقة من الصفر، لكن هالمرة ما في cam ال keyboard مثل ما تشوفون تحت على اليسار، يا رب انه ما يخرب عادة نص التصوير، اللي هو ال mouse وال keyboard. كل ضغطة اضغطها هنا والحرف اللي اضغطه في ال keyboard يطلع لكم في الشاشة اني ضغطت، عشان سالفة ال cam وان ال cam مو باينة وما ادري ايش، فهنا يبين لكم كل ضغطة. لما انا فك ازمة مرة اني اجيب cam هنا ثانية واحطها فوق الشاشة، وبعض الايام تخليني ما اشوف زين. ان شاء الله انه شيء مفيد. علموني هل مقاس ال mouse وال keyboard اللي طالع لكم كويس ولا صغره زيادة ولا كبره زيادة؟ للامانة ما اعرف، حاطه تحت على اليسار عشان ما يخرب. فقبل ما يبدا المقطع like، اشتراك، فعل زر التنبيهات. ما بقانا شيء على 800,000 يا شباب، خلينا نقول 780 بعدين 800,000، بس يعني 800,000. اشتركوا، فعل زر التنبيهات، واللي حاب ينشر القناة شكرا لك، وكود Light Shop VSL وموقع Rocket League Exchange الرابط في الوصف. اللي ما شاف المقطع اللي راح لازم يروح يشوفه عشان يعرف وش سالفة Rocket League Exchange، ويمكن تسترد 50% من المبلغ. لازم تشوف المقطع اللي راح عشان تعرف كل شيء. بسم الله خلونا نبدا. طبعا ما لعبت mouse keyboard من زمان، اخر تصوير لعبت، بعدين ما لعبت بعدها ولا مرة. 2 في 2، انا champion 1 division 2، حسابي العادي champion 3 اتوقع، او champion 2 division 3 شيء زي كذا او العكس. ان شاء الله نقدر نسوي شيء مع ال mouse keyboard. الله يا خوي، ليه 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 بنقاتنا كذا ليه؟ يا ساتر، ping عالي والله. لا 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 لا، too much lag، too much يا ابني. ايش في يا نت؟ ولا ال server ذا ولا ايش؟ والله العظيم قار. شوف ال boost بعدين واخذ، شوفوا يا ساتر. تكفى خوي، تكفى. مو جايبها؟ الله يا عيني انا. Report server، وين report server؟ روح روح يا خوي، روح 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 يا عيني. ما تخش معي تكفى. اتوقع من ال server لان خوينا حتى ملقلق. تش يا ساتري، هي ال ping. الو nice. والله العظيم ما ادري كيف قاعدين، ما ادري حتى الطيران ما اعرف اطير، ما اعرف اسوي شيء. كرة دخلت في نص الارض ما طلعت، ماشي. اهم شيء فايزين، اهم شيء. اوه nice shot، nice shot، nice shot. كانت برا ترى، شوفوا كانت برا. الحمد لله يا رب، الحمد لله. كتوز كذا كان النت يفصل ويرجع. شوفوا يا ساتر، يا nice shot، يا ساتر والله nice يا خوي. GG. الله ال game الاول، الله. بروح ادخل من ال DPS بشوف كيف الوضع. من نتي يا جل، والله من نتي. Okay الو، لا لا كذب اللي قاعد يصير. يا خوي nice nice، ما معك boost شكله. الله عليك nice، والله اسطوري ال fake. انا ملاقلق لا ادري ايش السالفة، بس تيجي في النت وارجع لكم. والله العظيم تبهذل. يا رب يا كريم، يا رب ان ال ping زين يا رب. Okay هذا مأفك. Great pass، وين great pass، وين great pass؟ تكفى. اوه too much ذي. Okay تكفى. القهر. لا جريت به، تكفى. لا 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 تقول لي برا. يا عيني nice shot. ايه يا شيخ ايش صار؟ انا شفت واحد طاير عندي وسمعت صوت بس ما ادري وين راح اختفى. اتوقع انه كان يبغى يصدمني او انه ما ادري، ويحسبني باخذ كورة. Nice والله خوينا انجر بسرعة. لا تكفى والله بغيت تسلك. ايوه اخرته. لا لعب تكفى. ايوه okay لو لعب لي افضل والله. يا ساتر. طيب تعود. الو. يقطع الماتش اللي كذا يا شيخ. لا تقول لي برا. لا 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 والله فكت ال cam اقسم بالله انها جامدة. لا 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 خش خش. يو يوسف، يو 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 يو. والله اقوى نشمه شفتها. حلو، هذا ملقلق. okay، الله يعينك اللي ضدنا قسم بالله. هو اصلا قاعد يتحرك بس هو يلفك مكان ثاني. Great pass. والله على ال save يا GG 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 GG. ما لومه والله، ما لومه يطلع. Nice، الحمد لله الحمد لله. Middle East سوينا كذا والله العظيم اني افتخر. يعني انا دائما اقول Middle East لعبهم افضل بكثير من ال Europe صراحة يعني، بس دائما ملقلقين الله يهدينا يعني. التات اللي عندنا ما شاء الله تبارك الله، والله طول عشان يدخلني ال game قسم بالله، ولا دخلني يعني. حطيت الحين Middle East و Europe يدخلني اسرع شيء. فنشوف بسم الله وعلى بركة الله. اخر game اما هي واما فلا. Okay والله واضح انهم معرقين مرة. نشوف ايش نسوي. تكفى قولك. حاولت اني اصدم عشان ما يصير شيء يعني وكذا. يا ساتر يا ساتر، والله كنت ابغى ال boost يعني، ما نويت الصدمة هذه عاد. Close close، روح يعني خوي عينك troll. تكفى جربه بس جر. وله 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 shoot. لا جاب العيد. حلو اشواء. على بالي خوينا تفجر اصلا. خوينا غريبة يعني، والله غريبة انك تسوي كذا صراحة. والله حرام خوينا ناطط اللحظة اللي انا ناط فيها اصلا، بس ما عليه. ابغى افوز، ابغى كذا نهاية game او اخر game يكون فوز. بعيدة بعيدة يا خوي. What؟ والله الحظ ماشي، الحظ ماشي اقسم بالله. لا تكفى، لا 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 ما يكون كذا اخر game باذن الله. قلبه حتى التبليغ ما نفع. يا ساتر. الو خوينا. تكفى قولك. Nice shot عيني. والله فقدت الامل، ما اقدر اسوي شيء، ما معي boost ولا شيء. صح اني صعبتها شوي بس يعني الصمله بدون boost حتى. Okay قوي، العب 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 العب. Nice shot. شتا فيه ما ادري شلون بس nice والله nice. يا عيني يا شيخ. الحمد لله. روح خذ boost، طول بالك. الله عليه الله عليه. انا ما ادري ايش سوى صراحة، بس شكله غير اتجاه في اخر لحظة. والله جربه. Nice nice nice. الحمد لله قايل لكم نقدر نقلبها باذن الله. ان شاء الله تستمر القلبه هذه. يا ساتر يا ساتر. الو والله العظيم mouse keyboard قسم بالله. يا ساتر. Nice shot. قاعد يقول لي انت بادئ من الصفر، انت الحين سوبر بعد هذا الهدف. يا الله الله بعد اللي صار. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. اوف الحمد لله. ان شاء الله يقدر خوينا، ان شاء الله يقدر. يا ساتر الشوطه. Goal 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 goal. يلا روح خوي. والله خشيت مع خوينا غلط، بس عاد شو نسوي؟ تكفى. الو تكفى. لا لا اعوذ بالله. والله شبت لهم نشبه يا شباب، اقسم بالله نشبه قوية. يا الله ال game الاخير. يو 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 يو. والله لعب تحسه مرة. وش ذا ما شاء الله، mouse keyboard والله mouse keyboard قسم بالله. GG يمينا بالله game خرافي. اذا وصلت الى هنا وما عجبك هذا المقطع صراحة ما ادري يعني ايش اقول، بس ان شاء الله انه عجبك. Like، اشتراك، فعل زر تنبيهات. قناتي الثانية تحت في الوصف حقت reaction مقاطع شورت اللي هي المقاطع القصيرة. بالعافية. شكرا لاي واحد يشتري من Rocket League Exchange، شكرا لاي واحد يستخدم كود ال shop VSL. شكرا لاي واحد يستخدم كود VSL في نمشي، حتى نمشي يخفض لك بعد. فشكرا لاي واحد يسوي هذه الاشياء، وتابعنا انستغرام، سناب، طالع قدامكم الشاشه. يعطيكم العافية ونراكم على خير، في امان الله، سلام.